السلام عليكم. عليكم السلام خويا لزيز. خويا، واش جبت اليوم تبيع في السوق؟ تويوتا ياريس 2011 DKD. الله يبارك، نظيفة في la tôle؟ نظيفة la tôle، ما فيها والو، فيها فروه في باب l'arrière. فروه في الباب l'arrière، وشحال ماشية هي؟ ماشية 305 في الطابلو، كنت موتور محطوط ماشي 90000. موتور محطوط جديد. ماشي 90000. الله يبارك، شحال سمعت فيها اليوم؟ 170. 170. كون نقول لخويا علاش ما باش، مازالت سومتها شوي بعيدة. مازال ما لحقتش سومتها. وين راهي الدور هكذاك؟ مازالت شوي. مازالت. على حساب الشاري. علاش تا خويا، واش رايك اليوم في السوق تاع سطيف؟ والله bien، السوق عامر، الاسوام غالية ثاني كيما راهي سخانه. تساعد البايع. تساعد البايع وتساعد الشاري ثاني. علاش تا خويا، واش راه ناوي صاحبي يشري؟ والله مازال ما عاوناش حتى نبيعوا، يرحمها ربي. ان شاء الله. خويا، خلينا ال numéro تاعك. 06 97 33 53 12. المكان وين؟ موكلان. يا خويا، ربي يجيب لك الصوت. امين ان شاء الله، الله يهنيك.